نسيت كش سميت حمزة. واشنو السلام. اشترى اشترى. Ça va؟ الحمد لله، انت؟ الحمد لله. كيفاش اشترى لك؟ جزاك الله زوين، شكرا ربيعة. حمزة اشترى ليك؟ هادي كي نحكي لك ما تعرفش ديال الصوالح. مرداس الله يحفظك يا العزيز. link فتح ولا مش فتح؟ ان شاء الله ان شاء الله. سوريانو السلام. ما عرفتش ولا ما عرفت، ما عرفتش ما عرفتش. ربيعة. تيفوزي السلام. التلفزيون. ايش نحكي لكم خوتي، ايش نحكي لكم، ايش نحكي لكم حاجة مخبلة ما عندكش فاهمكم، حاجة مخبلة فيها هاد الخبولات. ما نحكي لكم ما تفهمونيش علاه. علاش؟ غير قول حمزة، واش حاجة خطيرة ولا حاجة تقدر يعني تصلح؟ والله ماني عارف، انا عرفت ما عرفتش تقدروش تعاونوني خوتي، والله ربي يحفظكم، دعونا ربي بالدعاء وصي. شا من نبدا لكم ومن ديك نفهمكم ما مش عارفين الجو هنايا ال manage كيفاش situation تاعي ما تقدروش تعرفوها، ما نقدرش نحكي لكم وخلاص. والله ما تقدروا تعاونوني، ما راني عارف بلي ما لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اخلاق ما يضيع. سكوربيون، شكرا. بين ندير ما عندي ما ندير خويا، صليت وصليت العشاء تاعي وصليت المغرب، صليت صلاتي وراني قاعدة، ما عندي ما ندير خويا. ما عندي ما ندير خويا. الله يسلمك خويا، بارك الله فيك، جاني نستحق انا خي. استغفر الله يا ربي. الحمد لله، ابتلاء من عند ربي سبحانه، ما عندي ما ندير. حاجة كي تجي من عند ربي ان شاء الله على ربي وخلاص. هذه يا محمد شان نخبرك فاني درك، خليني يا محمد يرحم والديك، خليني وخلاص. قسما بالله خليني خويا خليني. انا كاع ما فهمت مزيان ايش ما حصل لهم. ايش غادر معاه، ايش غادر. بلينكا فتح، بلينكا فتح خوتي عمار الله يحفظك. بلينكا فاتح خوتي، شوفي شوفي بلينكا لا فاتح نار، شوفي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قسما بالله لازم نعيط لك ساعة نقول لك روح عندي دروك، قسما بالله لازم نعيط لك. الخير صاحبي. مانيش قادر باك، كرهت كاع كرهت، قسما بالله ماني طايق، مانيش قادر. وما زعما نخرج، خرجت برا وعاودت دخلت، من بعد جيت دوشت، من بعد عاودت صليت، ومن بعد مانيش عارف كيف هضروا كاع. خويا ما صح الحد راني رايح هاك هذيك من هاكا، تروح معايا؟ نروح. ايه راني رايح هاكا، روح وين انا ندبر راسي. حاضرين. انا غدوه نخدم، خلي يعطيني غدوه الحد نجيبوها هاكا صاحبي. حمزه ما ديرش بالك، ربي معاك. لا غالب جاتني في وقت ضيق وفي وقت لاصق وفي وقت اللي ما لا غالب، لا غالب الحياة دايرة كي راكم؟ سلام صافا وليد. ça va؟ ça va خويا الحمد لله. خير وليد، كي راك وليد؟ راكم ملاح ça va؟ الحمد لله. مرحبا. اسمع صاحبي، انا حاسس نعاونك، انا اللي فاهمك وحاسس نعاونك وما يفهمك غير صاحبك. الحد ان شاء الله باذن الله. وهاب سلام. عرفت تقسمو ونجبدوها هاكا، تبعني تنجح. صحيح. والله ما ان شاء الله، والله ما ان شاء الله، ان شاء الله ما يكون فيها غير خير صاحبي. من ساعة قلت لك. خمسة. اي كاين ابتلاء ربي يبتليه، والله شوف والله شعره ما تقيسك صاحبي، انا نقول لك. الحمد لله خرجت سلامات. طيب راكم ملاح؟ والله لا غاية وليد، انت واش راك حبيبي؟ رحمة ربي. الصحة. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته خويا العزيز. منصور. نعطوه les cadeaux، عطوه، فرحوه، شتو ولا فرحوه، فرحوه، عطوه تشو les cadeaux. اشكون اللي خلعه؟ فرحوا، فرحوا لنا حمزه، فرحوا لنا حمزه. والله لا راه dégoûté خوتي، عاونوني، طلعوا لا ال moral، كاش les cadeaux، كاش منا، طلقوا شوية هاك شوية هاك. والله les cadeaux ما يطلعوا ال moral mais. عزيز، ميرسي، ربي يخليك. لا لا، غير الخير ان شاء الله. خوتنا ما راكم تكبسوا ما والو، والله العظيم. تقول لي شتا كاين، شتا كاين، كبسوا، ديروا عفسه، طلعونا شوية معنويات، عاونوا عاونوا صاحبي. الصور صاحبي الله يحفظك. الله يحفظك يا نجم، ولا يحفظك نجم اخويا. والله ما فهمت يا نجم، والله. صاحبي الله يحفظك، اسمك مقامك يا خاي. والله ما كاين غير خير خوتي، ها كوينه كوينه وحكا ما ربي ما كذب لي. ايوب ايوب، شكرا. من عند هذيك صايب صح. نور الدين الله يحفظك صاحبي. كنتي صحابي تكباساتكم. بخير. ما عرفتش كريم، ما عرفتش. لا أعرف أين يقبل التليفون مش كيتكاد. شكرا أيوب، شكرا. نحكي لك يا حميد، شنو نحكي لك أنا خي، شنو نحكي لك يا حميد. ربي لا حول ولا قوة إلا بالله. الصوت صاحبي ما حولك. إن شاء الله نجمو، إن شاء الله الله يحفظك نجمو، ربي يحفظك العزيز. غادي نخلي لك ال numéro خليل، غادي نخلي ال numéro صاحبي. امين، الله يحفظك. حمزة واو واو وليد، لاباس خويا؟ الحمد لله وليد، الحمد لله. هادي احمد ربي على الشيء اللي كان وخلاص. يا خليكم ليكم، الحمد لله لكم خير. فاهم حمزة حبيبي الله يحفظك. الله يحفظك. امين، ça va خويا والله يحفظك. هشام بوروبا اسمح لي ما شفتكش. حكيم سلام. والله ماني عارف شنو ندير انا يا بني كاع، مش عارف شنو ندير على بالك. والله ماني عارف شنو ندير، قسما بالله ماني عارف شنو ندير.